هسألك سؤال مباشر، قد ايه خسرت فلوس بسبب ان الناس اللي انت عينتها مش مناسبة وفي المكان الغلط؟ 80% من التعيينات في الشركات بتكون غلط، وده بيكلف الشركة ألوفات واحيانا ملايين. لما يكون مفيش ربط مباشر ما بين الدور بتاع الموظف وما بين الاستراتيجية بتاعت الشركة، الانتاجية بتنزل بنسبة 40%، وده معناه خسارة كل شهر. انت كفاوندر بتضيع مش اقل من 3-4 ساعات كل يوم عشان تحل مشاكل المفروض ان السيستم اللي محطوط يحلها. كل موظف بيمشي بيكلفك 3-4 اضعاف مرتبه، فتخيل انت بتخسر قد ايه وانت مش واخد بالك. المشكلة عمرها ما كانت في السوق، المشكلة ان انت بتحاول تدير فريق من غير سيستم. انا خلود رشدان بنيت ستراكشرز لشركات وموظفين لاكتر من 4000 موظف، وفي يوم واحد AI for SMEs Camp هتخرج معاك انظمة ستراكشر و HR تقدر تطبقها فوراً على شركتك. هتحقق لك هايرنج أسرع، كل واحد في التيمز هيبقى عارف الدور بتاعه، هايرنج أسرع، تيم أوضح، وتيرن أوفر أقل. بس الأهم إن ده جزء من سيستم أكبر، مش بس HR. إحنا بنبني سيستم يشغل الشركة كلها. هتطلع ب5 أنظمة جاهزين: HR، Finance، Fundraising، Strategy، وأوتوميشن. الأنظمة دي هتوفر لك من 400 ل 600 ساعة سنوياً، وهتقلل لك تكلفة التشغيل من 30 ل 50% من غير ما تزود موظفين. الشركات اللي بتطبق السيستم ده بيحصل لها جروث بنسبة من 30 ل 40% خلال 90 يوم بس. وحلول زي دي هتعرفها وأكتر في The 5 Nights AI for SMEs Camp.